عام 1979 اضطر الرئيس حسن البكر إلى الاستقالة، وكان السبب المعلن هو العجز عن أداء المهام الرئاسية لأسباب صحية. وسلم البكر السلطة إلى صدام حسين الذي أصبح رئيس الجمهورية ورئيس مجلس قيادة الثورة والقائد الأعلى للقوات المسلحة. قابل صدام حسين استقالة البكر بتحديد إقامة البكر في منزله إلى أن توفى في أكتوبر 1982. قام صدام حسين بما يسمى تطهير حزب البعث، أو الذي عرف فيما بعد بمذبحة الرفاق التي قام بها صدام حسين في 22 يوليو 1979. ففي وقت سابق قبل تخلي حسن البكر عن السلطة لصدام حسين كانت تدار خلف الكواليس معاهدات بين حزب البعث السوري وحزب البعث العراقي من شأنها توحيد البلدين والحزبين بما يسمى الاتحاد البعثي. وكان سيصبح حسن البكر رئيس الاتحاد، أما حافظ الأسد فكان نائب رئيس الاتحاد، وكان مصير صدام حسين مجهول. وهذا الاتحاد ما دفع صدام حسين للضغط على البكر لتقديم الاستقالة. وبعد تسلم صدام حسين السلطة عقد اجتماع عاجل لقيادات حزب البعث في 22 يوليو 1979. أمر صدام حسين بتصوير هذا الاجتماع، وأثناء الاجتماع ادعى صدام حسين أنه اكتشف طابور خامس داخل حزب البعث، وقام صدام حسين بتقديم مجموعة من الأسماء وأمر بإخراجهم من القاعة. واتهمهم صدام حسين أنهم على علاقة بمجموعة من البعثيين في سوريا، وقاموا بإنشاء تنظيم سري بهدف الانقلاب على السلطة. وبعد تقديمهم للمحاكمة وصدر حكم الإعدام بحق 22 منهم، أما باقي 68 فتم حبسهم جميعا، وكانوا قيادات بارزة في حزب البعث العراقي. قام صدام حسين في البداية بالإفراج عن الآلاف من المعتقلين، وقال صدام حسين وقتها أن القانون فوق الجميع، وأن اعتقال الناس دون إعمال القانون لن يحدث ثانية أبدا. بداية ظهور كاريزما صدام بسبب ثورة الأكراد في شمال العراق عام 1974 ضد الحكومة العراقية، فقد كان هناك نزاع على شط العرب بين العراق وإيران، وكانت إيران في عهد الشاه تساعد الأكراد، مما ساهم في زيادة شدة المعارك، ومات 100,000 عراقي من الأكراد والعرب ما بين عامي 1974 و 1975، وتدخلت الجزائر. وبعد مفاوضات تم توقيع اتفاقية الجزائر بين العراق وإيران عام 1975، وكانت من بنودها تقسيم شط العرب بين الطرفين مقابل امتناع إيران عن مساعدة الأكراد، وأن تقوم العراق بطرد الخميني من النجف، وكان الخميني معارضا له قاعدة شعبية ضد حكومة الشاه في إيران. ووقع الاتفاق من جانب العراق صدام حسين بصفته نائب رئيس الجمهورية، وبالفعل امتنعت إيران حسب الاتفاق من مساعدة الأكراد، وجاء الدور على العراق لكي تفي بالتزاماتها وتقوم بطرد الخميني من أراضيها، فرفض الخميني الانصياع، وقرر الخميني البقاء في العراق، فذهب إليه صدام شخصيا واحتد النقاش بين الطرفين. وقيل أن في هذا الاجتماع اعتدى صدام حسين على الخميني وأمر بطرده إلى الكويت ومن ثم إلى فرنسا. ومع اندلاع الثورة الإسلامية في إيران عام 1979 ومجيء الخميني مظفرا، أدرك صدام حسين أن الخميني سيقتص منه ولن يتركه. عام 1980 قامت الحرب بين العراق وإيران، وبنظرة للخلف كان الصراع بين العراق وإيران قديما جدا، بدأ عام 606 قبل الميلاد ولا زال مستمرا حتى يومنا هذا. تجدد هذا الصراع في القرن السادس عشر بين الإمبراطورية العثمانية والإمبراطورية الفارسية، إذ كانت الحدود بينهما غير واضحة المعالم، وكذلك الصراع المذهبي، إذ كان الفرس أغلبهم من الشيعة، وفي حين أن العرب والعثمانيون من السنة. وبسبب وجود معظم الأماكن المقدسة لدى الشيعة مثل كربلاء والنجف في الأراضي العراقية، فهي دائما هدفا لأطماع الشيعة. استمر الصراع بين الإمبراطورية الفارسية والعثمانية حتى تم توقيع اتفاق سلام عام 1639، لكن ظلت الفرس تحتل بعض المناطق خارج خط الحدود، وعليه ففي عام 1818 تفجرت النزاعات مرة أخرى، وتم توقيع اتفاق سلام جديد عام 1823 سميت اتفاقية أرض روم الأولى. وظل الصراع يشتد لفترة ويهدأ لفترة حتى عام 1911 حين وقعت اتفاقية طهران، وكذلك بروتوكول الأستانة عام 1913. تنازلت بمقتضاه الدولة العثمانية عن جزء من مياه شط العرب. هذا شرح بسيط لمراحل الصراع بين إيران ودول الخليج. زادت الأمور تعقيدا
في عام 1971 عندما استولت إيران على 3 جزر إماراتية في مدخل الخليج العربي، هي طنب الصغرى وأبو موسى وطنب الكبرى. وأدى ذلك إلى قيام العراق في ديسمبر 1971 بقطع العلاقات مع إيران، وقامت إيران بمساعدة الأكراد في الداخل للخروج على الحكومة العراقية حتى تم توقيع اتفاق الجزائر عام 1975. وظل الصراع قائم حتى قيام الحرب بين العراق وإيران عام 1980. استمرت ما يقرب من 8 سنوات، وتعتبر هذه الحرب أطول حروب في تاريخ العالم الثالث الحديث. وقد قدرت بعض المصادر أن الخسائر البشرية كالآتي: 730 ألف قتيل إيراني مقابل 340 ألف قتيل عراقي، 1,200,000 جريح إيراني مقابل 700 ألف جريح عراقي، 2 مليون لاجئ إيراني مقابل 400 ألف عراقي، 45 ألف أسير إيراني مقابل 70 ألف أسير عراقي. فقد أنفقت العراق على شراء الأسلحة والمعدات العسكرية ما يقرب من 159 مليار دولار، في حين أنفقت إيران 69 مليار دولار. ولا يدخل في هذا التقرير قيمة ما تم تدميره من منشآت وبنية أساسية في الدولتين، أو ما كان موجودا من أسلحة ومعدات عسكرية قبل بداية الحرب. وفي النهاية لا منتصر ولا مهزوم. وفي عام 1981 استغلت إسرائيل الحرب بين العراق وإيران وقامت بضرب المفاعل النووي العراقي مذبحة حلبجة 19 مارس 1988. حدث هذا الهجوم في الأيام الأخيرة للحرب بين العراق وإيران، حيث كانت مدينة حلبجة محتلة من الجانب الإيراني، وتقدم الجيش العراقي لتحريرها، وتراجع الجيش الإيراني للخلف، لكن تم قصف المنطقة بغاز كيميائي محرم دوليا، وقد أدى إلى وفاة 5500 شخص في اليوم الأول، وأصيب 10,000 شخص من الأكراد العراقيين من أهل المدينة. اكتشاف المذبحة جاء من الجانب الإيراني، حيث قامت القوات الإيرانية بتصوير جثث الضحايا ونشرها في وسائل الإعلام، وبعدها قامت وسائل الإعلام العالمية بنقل أخبار المذبحة. قامت بعدها المحكمة الهولندية بالحكم على رجل أعمال هولندي اسمه فرانس فان بالسجن 15 عام بسبب شراء أسلحة كيميائية وبيعها للنظام العراقي. وقد نفى صدام حسين في المحكمة عام 2006 بعد أي ضلوع له أو لأي مسؤول عراقي في إصدار أوامر بقصف المنطقة أو بتنفيذ الهجوم، لكن حكم على علي حسن المجيد أو ما يطلق عليه علي كيمائي بالإعدام شنقا عام 2010 بعد إدانته بتدبير مجزرة حلبجة. واختلفت الآراء حوالين من الجانب الذي قام بقصف منطقة حلبجة. فقد قام الدكتور جان باسكال باحث في المعهد الدولي لبحوث السلام في ستوكهولم عام 2007 بعمل تقرير وذكر أن العراق هو الجاني، لكن ذكرت الخارجية الأمريكية بعد فحص الأدلة المتاحة أن إيران هي من قامت بالهجوم. وأكدت وكالة المخابرات المركزية أن العراق لا يمتلك هذا النوع من السلاح، وأشارت بعد فحص الجثث أن هذا النوع من السلاح متوفر لدى إيران.